السلام عليكم. اليوم نديرو طريقة تحضير البوزلوف. بعد ما نقوه ونفيضوه نحولو كامل هذاك العظم، نقطعو هكذايا البوزلوف. وهنايا بعد ما قطعناه نقطعوه هكا قطع صغار ونديروه في طنجرة. وهنايا بعد ما قطعت كامل الكمية ناخذ راس ثوم، نزيدو معاه الطماطيش قطعة مكعبات، ونزيدو الحميصة اللي طابت مع الزلوف. نزيدو ثانيك رشة ملح، ما تكثروش بزاف باسكو طيبتو بالملح هكذايا. نزيدو فلفل اسود، ونزيدو شوية كمون، ثانيك الكمون ما تكثريش بزاف، كي يطيب زيدي عاودي ديري شوية، ونخلطو كامل هاد اللي درناه. نزيدو ثانيك شوية زيت. هنايا ديري قيس 3 مغارف باش ما يجيكش يدم بزاف، وديريه فوق النار وخليه يطيب. وهنايا بعد ما خلاه مليح زيدوا له الماء، ديروا هكذا الماء. الماء ما تكثريش بزاف خاطر راهو طايب، يزيد يتشرب كل شي راه طايب، طيب غير الطوماطيش والثوم. هنايا دركا نديرو طماطم صبرا، شوفي نديرو هكذايا، ومن بعديكا الا صبناها خصت نزيدو شوية normal. ونخلطو ونخلوه يطيب. وهنايا قريب يطيب، يبقى ينشف برك. وهنايا بعد ما طاب دركا نديروه في الصحن تاع التقديم. وهنايا بعد ما طاب شوفي كيفاش جا عقد. نزيدو له من الفوق رشه تاع معدنوس، مام البنه جا بنين. ابونيو القناة. مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.